السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملو كور ديال اف سي. الوغ غنشوفو البارتي الثانية في الديشارجي. الوغ شفنا بالنسبة للكوندونساتور حيت كيتشارجا. دابا ان شاء الله شفنا حصة البيتا كيفاش كيديشارجا لنا الكوندونساتور، وشفنا لا غولاسيون بروميير اللي قلنا وهي ليكواسيون عفوا بروميير وهي ليكواسيون ديفيرونسييل اون طونسيون يو سي اون دو كا دو لا ديشارجي صافي. وبرهنا على لا غولاسيون اللي عندنا ودرنا سوليسيون ديالها استنتجنا وشفنا غرافيكمون كيفاش كتكتب وحددنا طو وكيفاش حددنا 0.37 كيفاش كنحددو طو. سي بيان. الوغ نديرو واحد الرابيل هادي ونكملو الاخرين ليكواسيون الاخرين. الوغ اشنو قلنا في حاله التفريغ كيكون هاد البارتي هادي سي ان سيركوي فيرمي كما كنشوفو 69 وكيكون هاد الجينيراتور هذا مهمل يعني ما كيكون الدور ديالو لانه اوفير هنايا التيار ما كيدوز. دونك حنا كنخدمو على هاد البارتي هاد المايل هذا. دونك هاد المايل مناش كيتكون واحد الكوندونساتور. هاد الكوندونساتور سي شارجي عامر سي بيان وعندنا واحد الريزيستونس ودابا كيقوم بالديشارج سي بيان كيتخوى دابا راه تشارج لنا دابا كيتم الديشارج ديالو. الوغ اول حاجه كنشوفوا ها هي لا لوا دو اديتيفيتي دو طونسيون سي سامبلومون او سي بلس او ار ايكال زيرو لان قلنا انه ما عندناش او اصلا هنايا في هذا الماي. دونك هاد او راه سيركوي اوفير دونك راه ما خدامش ايكال زيرو لان لو كورون اللي كيدوز ما كيدوش هنايا كما كنشوفوا انه سيركوي اوفير هنايا سي بيان ما كيدوزناش التيار سي بيان. قلنا ان لا لوا دو اديتيفيتي دو طونسيون كتكتب لنا على شكل او سي بلس او ار ايكال زيرو. حنا اول فكره عندنا وهو اننا نكتبوها على شكل على شكل ايكواسيون ديفيرونسييل. ليكواسيون ديفيرونسييل هي واحد الغولاسيون لينيير ما بين او سي والاشتقاق ديالها سي بيان. بين حنا او سي والاشتقاق ديالها واحد الغولاسيون لينيير واحد المعادله. دونك عندنا او سي ابار نحيدو او سي صافي راه لقينا او سي. دابا نخدمو على او ار ونحاولوا نلقاو فيها ونلقاو الاشتقاق ديال او سي بكل سهوله. الوغ اول حاجه او ار كنعرفوا لا لوا دو اوم. الوغ غنطبقوا لا لوا دو اوم. اش كتقول لنا لا لوا دو اوم؟ لا لوا دو اوم سي سامبلومون كتقول ان او ار ايكال ار في اي سي بيان. و اي شحال كتساوي لنا؟ كنعرفوا ان اي كتساوي لنا سي في دي دو او سي على دي دو تي. قلنا ا اي ايكال سي في دي دو او سي على دي دو تي. هادشي خاص تكون حافظينو. الوغ بلاصه هاد اي غادي نروبلاسيو هادي. دونك او ار نزربيو شويه لان هادشي راه شرحنا. او ار كتساوي او ار وي كتساوي لنا ار بلاصه اي غنعوضوها بهادي من سي على دي دو او سي على دي دو تي بكل سهوله. هي لقينا او ار اون فونكسيون دو بالاشتقاق ديال دي او سي. الوغ نروبلاسيوها في هاد الغولاسيون هادي نديرو ان بليك هكا. الوغ او سي غتبقى دونك بلس بلاصه او ار نعوضو هاد القيمه هادي ار سي فوا دي دو او سي على دي دو تي ايكال زيرو. الوغ غتشوف هاد الكهرباء دونك خاصك تضرب لو بوين ديالك في المحاب ما تزقلهمش لانه ماشي سامبل ساهل بزاف. دونك الا ما فهمتيش حفظ صافي راه يحفظها هذا. دونك راه كيتعاود هادشي. دونك والشرح راه سامبلومون اللهم تفهم باش ما تنساش. الا حفظتي غتقدر تنسى تما لو تخافوك هذا ضروري تركز. دونك احسن حاجه هو انك تفهم كيفاش ان اشنو المقصود. حيت يقولك الايكواسيون ديفيرونسييل انت عقلك اش كيشوف ايكواسيون ديفيرونسييل واش بدالات واش او سي واش كيو واش اي واش او ار صافي. الا قالت لك ديال او سي انت كتقلب واحد الغولاسيون واحد المعادله ما بين او سي والاشتقاق ديالها. قال لك كيو كتقلب واحد المعادله ما بين كيو والاشتقاق ديالها. سي سامبلومون ديما كتبدا بلا لوا دو اديفيتي طونسيون. الا كان ديشارج عندنا زيرو الا كان ديشارج راه كيكون او سي سامبلومون وكتبقى خدم على او ار حتى تلقى الاشتقاق. حنا لقينا الاشتقاق. دونك هذه غولاسيون لينيير. هذه غولاسيون نقدروا نكتبوها بشكل اخر بهذا الشكل هذا. دونك كي نديرو غادي نقسمو على على ار سي. كلشي نقسمو على ار سي. غنقسمو او سي على ار سي تعطينا واحد ار سي او سي بلس هذه الا قسمناها على ار سي تمشي ار سي مع ار سي غتبقى لنا دي دو سي على دي دو تي. زيرو مقسوم على ار سي ايكال زيرو. ها هي ليكواسيون ديالنا. ها هي ليكواسيون ديالنا اللي استنتجنا. سوليسيون كيفاش كنستنتجو سوليسيون خاص تكون حافظ ديك الغلاص دوك السوليسيون كي كيتكتب. الحل كيتكتب على شكل الوغ نمحيو هادو نمحيو هادشي باش تكفينا البلاصه. قلنا ان الحل كي كيتكتب
قلنا ان الحل وحده. الوغ قلنا ان الحل كيتكتب على شكل او سي دو تي اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي بلس بي. سي بيان، انت الدور هي كتجبد ا وكتجبد الفا وكتجبد بي. باش نجبدوهم شي سامبلومون كنشوفوا كتكون لاقي بهذا الايكواسيون. ها هي عندك او سي تعوضها بهذه القيمه وتعوض دي دو او سي بهذه القيمه وتبقى تخدم حتى تلقى واحد المعادله اللي تقدر تجبد منها الفا و بي و ا. سي سامبلومون نديروها. الوغ غتكون عندنا الاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي؟ دي دو او سي على دي دو تي على دي دو تي هنايا شحال كيساوي؟ الاشتقاق ديال بي وهو كونستون ايكال زيرو. الاشتقاق ا كونستون كيخرج يعني كيبقى ا، والاشتقاق ديال اكسبونونسيال اف كيساوي لنا اف بريم اكسبونونسيال اف. ياك كنديرو الاشتقاق ديال الفوق ونضربوه. دونك الاشتقاق ديال الفوق هنا تعطينا موان الفا، يعني موان الفا في عندنا في هذه القيمه اللي عندنا اكسبونونسيال موان الفا دو تي صافي، وبي راه زيرو. دونك غنعوضوها في المعادله ديالنا. الوغ هنايا او سي نعوضوها غتعطينا واحد على ار سي فوا او سي. او سي هي هذه، دونك غنديرو ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي بلس بي. الوغ او سي عوضناها بالقيمه ديالها بلس الوغ دي دو او ها هي القيمه ديالها حطوها هنايا. ها هي في المعادله، ها هي دي دو او سي على دي دو تي غنعوضوها بالقيمه ديالها. في القيمه ها هي القيمه ديالها بلس بلس هي موان هنايا موان الفا ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي ايكال زيرو. سي بيان، حسبنا او سي الاشتقاق ديالو. هاد المعادله روبلاسينا او سي بهاد القيمه صافي، روبلاسينا الاشتقاق ديال او سي بهاد القيمه دونك ايكال زيرو. سي سامبلومون غادي نشرو هنايا ار سي تعطينا ان اكسبونونسيال موان الفا دو تي على ار سي هنايا صافي بلس بي على ار سي ناقص الفا ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي ايكال زيرو. سي سامبلومون هادي نجيبوها لهنايا ونعملو شكون عندنا عامل مشترك هنا هو هذا. هذا هو عامل مشترك. دونك هذا عامل مشترك يعني نقدر نعملو به اكسبونونسيال موان الفا دو تي عامل على واحد على اف سي ناقص اش بقى لنا هنا طو ناقص طو كتساوي لنا هادي نجيبوها لهنايا غتعطيك ناقص بي على ار سي صافي. بكل سهوله كما كنشوفوا ان هاد المعادله باش تكون صحيحه هذا خاصو يكون صفر وهذا خاصو يكون صفر. هادشي راه شرحنا. دونك باش تكون هذه صحيحه خاصو يكون واحد على ار سي موان الفا ايكال زيرو. دونك الفا شحال تساوي لنا؟ يجب الفا هنا تساوي لنا واحد على ار سي. سي بيان، دونك وهذه خاصها تكون صفر موان بي على ار سي. على ار سي خاصها تكون كتساوي صفر. دونك يعني ان بي نورمالمون بي خاصها تكون كتساوي صفر. إذا كانت بي كتساوي صفر هذا كيساوي صفر. سي بيان. الوغ حنا لقينا الفا و بي كيساوي صفر. الفا كتساوي واحد على ار سي، الفا كتساوي واحد على ار سي و بي كتساوي صفر. الوغ لقينا الفا و بي. دابا خاصنا نلقاو دابا خاصنا نلقاو باش نلقاو شنو كنديرو؟ الوغ في اللحظه تي ايكال زيرو كنديرو في اللحظه تي ايكال زيرو. الوغ اش كيكون عندنا او سي هنايا في لحظة تي إيكال زيرو يعني في ماتش تي نعوضوها بالزيرو غتعطينا هنا زيرو يعني غتعطينا ا اكسبونونسيال زيرو زائد بي. بي في الحل شحال لقيناها زيرو دونك غتمشي هادي للزيرو. دونك اكسبونونسيال صفر كيساوي لنا واحد. اكسبونونسيال كيساوي لنا واحد يعني ان او سي كتساوي لنا ا في اللحظة تي إيكال زيرو. حنا كنعرفو ان في اللحظة تي إيكال زيرو او سي شحال كتساوي او يعني راه في اللحظة تي إيكال زيرو هنايا راه تشارج عندنا راه مشارجي بلان. دونك هذا القيمه ديال او يعني هذا تكون القيمه ديال او راه تشارج لنا بلان عاد لنا لو تفريغ. دونك هذه كتساوي لنا او. دونك من هنا كنزيدو ان او سي ايكال ا ايكال لان عارفين ان او سي في لحظه تي زيرو كتساوي لنا او. او سي في لحظه تي زيرو كتساوي لنا او في تيشارجي. او سي في لا شارج او سي شحال كتكون عندنا في لحظه تي كتساوي صفر كتكون عندنا او سي كتساوي صفر كيكون خاوي. دونك باش انا كتركزوا الوغ المعادله لقينا هذه ولقينا هذه ولقينا هذه كيجيو المعادله لهنايا عندنا او سي دو تي شحال كتساوي شحال لقينا فيها او اكسبونونسيال الفا شحال لقينا فيها موان تي على طو لقيناها كتساوي ار سي. هنايا ار سي هي طو صافي واحد على ار سي بلس زيرو بلس زيرو يعني ها هو السوليسيون. بكل سهوله حنا لقينا الحل. سي بيان. جرافيك مراسات
دونك في اللحظه تي ايكال زيرو، الا عوضنا هنا زيرو غتعطينا زيرو، اكسبونونسيال زيرو غتعطينا او. دونك في اللحظه او سي، او سي كتساوي لنا او، دونك هانت في اللحظه زيرو غتكون او سي كتساوي لنا او. صافي. وفي اللحظه لانفيني بلس لانفيني غتكون عندنا بلس لانفيني بلس لانفيني هنايا، غنعوضو تي بلس لانفيني ياك، بلس لانفيني في الناقص شحال هي موال لانفيني، شي راه شرحنا موال اكسبونونسيال موال لانفيني هي صفر، صفر في او صفر، يعني او سي في اللحظه ديال بلس لانفيني كتكون كتساوي لنا صفر، يعني في لحظه بلس لانفيني كتمشي لنا للزيرو. سي بيان. الوغ وحنا رسمنا كيفاش كنحددو الضوء اما بالماس اما ب 0.37 او. كيفاش حددنا كيفاش لقينا داك 0.37 او. دونك في اللحظه تي كنديرو في اللحظه تي كتساوي لنا ضوء، شنو هادي ولينا او سي شحال كيساوي لنا في الحل هنا او اكسبونونسيال موان بلاصتي نعوضوها بالضوء، ضوء على ضوء، لان او سي هي ضوء على ضوء هي واحد. واحد شحال هي اكسبونونسيال ناقص واحد هي 0.37، 0.37 دونك 0.37 هنايا كنحددو هادو غرافيكمون. سي بيان. الوغ نشوفو الحالة الثانية وهي l'équation différentielle en fonction du Q au cas de décharge. الوغ نحيو هنا الوغ عندنا او سي بلس او ار ايكال زيرو. الوغ شو معايا هنا يقدر يقول لك هذا السؤال الاول كما درنا في البارتي الفايتين، جبدنا ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو او سي، دونك يدوير يستنتج. دونك حنا كنعرفوا ان حنا كيكون عندنا اون ا، كتكون عندنا في التدريب الاول لقينا ان واحد على ار سي على او سي بلس دي دو او سي على دي دو تي كيساوي لنا زيرو. ياك قالك استنتج لي اوكواسيون، استنتجها ماشي تعاود لهم الزيرو، لا استنتجها. دونك اون ا كنعرفوا ان كيو اشنو كيساوي لنا، كيساوي لنا سي او سي. اشنو غادي نديرو، غادي نضربو هاد، شوف هاد كيو هاد او سي غنضربوها في سي، هاد المعادله نضربوها في سي. دونك نديرو هكا، نديرو ان بلي هادي نضربوها في سي، يعني واحد على ار سي غنضربوها في سي، حنا ضربناها في سي او سي زائد اذا ضربنا هنا حتى هنا نضربو في سي، سي على دي دو او سي على دي دو تي تساوي صفر فاش سي. صفر في سي هي صفر. سي بي هادي شحال كتساوي لنا، كتساوي لنا كيو، يعني واحد على ار سي فوا كيو دي تي صافي زائد سي ندخلوها لانها كونستونت. سي الا كانت كونستونت كتدخل في لي ديريفي في الاشتقاق ما كيوقع والو، ندخلو سي. دونك الا دخلناها سي في دي دي سي شحال كتساوي لنا كيو، دي دي كيو على دي دي تي كتساوي لنا زيرو. سي بيان. ها حنا لقينا سوليسيون اون دو دو صافي بالاستناد. الا ما جابش اون دو دو كتخدم له، الا قال اون ديريكتومون ديتيرميني ولا مونطري كو ان ليكواسيون كتساوي هادي كتخدمها له عادي هكذا بكل سهوله. كيكون عندنا او سي لا لوا دو اكتيفيتي دو لا لوا دو اكتيفيتي دو طونسيون كتساوي لنا او سي بلس او ار بلس زيرو ايكال زيرو. الوغ هنايا شنو حنايا المقصود اننا نجبدو واحد، نلقاو واحد الغولاسيون لينيير ما بين كي والاشتقاق ديالها. صافي نلقاو واحد المعادله ما بين كي والاشتقاق ديالها. دونك هنا ما عندنا حتى كي. كيفاش غادي نلقاو كي؟ كنعرفوا ان لا لوا دو اوم، كتبوا لا لوا دو اوم ديما كنسبقوا لا لوا دو اوم. الوغ لا لوا دو اوم اشنو كتقولنا؟ كتقولنا ان او ار كيساوي لنا ار في اي. سي بيان. اي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سي في دي دو سي على دي دو تي صافي، يعني هذه كتساوي لنا ار سي دي دو او سي على دي دو تي. سي بيان. دونك لا ماشي الا درنا هكا ما نلقاوش شو معايا. كنعرفوا ان اي اشنو كتساوي لنا؟ اي كتساوي لنا الاشتقاق دي دو كيو على دي دو تي. صافي حنا بغينا كيو، صافي ما بغيناش دي دو او سي، صافي بغينا حنا كيو. صافي يعني ان بلاصه اي غنروبلاسيوها بالاشتقاق ديال كيو، يعني دي دو كيو على دي دو تي. سي هاكا لقيتي دي دو كيو. دونك دي دو كيو شحال كتساوي لنا؟ حنا لقينا دي دو كيو، حنا بغينا او اف صافي غنخليوها
لان نعوضو في ار هنا بهاد المعادله هادي. سي بيان. دابا نمشيو ل سي. شكون هي المعادله اللي ما بين او سي وما بين كيو؟ حنا لقينا دي دو كيو، خاصنا كيو. كنعرفو ان قلنا ا كيو اش كيساوي لنا كيو؟ كيو كيساوي لنا سي في دي دي او سي. صافي. في او سي شحال عطينا او سي؟ او سي شحال كيساوي؟ هاد سي تنزل يعني كتساوي لنا واحد على سي في كيو. كاينه ولا ما كاينش؟ سي بيان. دونك حنا لقينا او سي بدلاله كيو، ولقينا او ار بدلاله الاشتقاق ديال كيو. دونك غنجيو لهاد المعادله هادي، هانت او سي غنبدلوها نروبلاسيوها بهادي، غتعطينا واحد على سي في كيو. صافي. عندنا او ار غنروبلاسيوها بهادي زائد ار دي دي كيو على دي دي تي كتساوي لنا صفر. سي بيان. اشنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو كلشي على ار، كلشي نقسمو على ار. دونك الا قسمنا هذا على ار عطاتنا واحد على ار سي كي بلس دي دي كي على دي دي تي، لان حتى كلشي قسمنا على ار حتى ار غتمشي ايكال صفر على ار شحال؟ صفر. حنا لقينا ايكواسيون ديفيرونسييل ساهله بزاف. دونك سامبلومون خاصنا نلقاو واحد الريلاسيون لينيير ما بين كيو و دي دي كيو والاشتقاق ديالها. الوغ الحل بكل سهوله حتى هو كتكتبو على هذا الشكل. شوف الحل، الا عطاك هذا وكتستنتج الحل، كتجي الحل ديال هذا، كتجي الحل ديال هذا او سي كيساوي لنا شحال؟ كيساوي لنا اف اكسبونونسيال موان تي على طو. يعني اف اشنو غنديرو؟ غنضربو كلشي في سي، غنضربو هذا في سي وهذا نضربوه في سي. سي في او سي شحال كيساوي؟ كيو كتساوي لنا سي او اكسبونونسيال موان تي دو طو. دونك غنتلقى دي سوليسيون. صافي. هذا كيتسمى كيو ماكس. عقلب عليها كيو ماكس سي او. اذا كتحسب لي كيو ماكس حط له هاد سي او. حتى هنايا في هاد او سي اذا كتحسب له او سي ماكس، اذا كتحسب له او سي ماكس شحال كتساوي؟ كتساوي لنا اللي كاينه هنايا، كتساوي لنا او. صافي. ركز معايا. سي بيان. ما عطاكش هادي، قالك اون ديريكتومون هادي كدير نفس الحاجه اللي درناها لهادي، كدير اون لا سوليسيون ايكريغ كيتكتب على هذا الشكل هذا، كيتكتب على شكل كيو دو تي ايكال ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي بلس بي، وكتبقى تحسب الاشتقاق وتجي تعوضو هنايا وتعطيك شي سامبلومون. غير هنايا شو معايا، حيت بغيت تلقى ا، شوف الفا و بي غتلقاهم نفس الحاجه بالنسبه ل نفس الحاجه، ولكن حيت جي نتا بغيت تلقى ا كتقول في اللحظه تي ايكال زيرو شحال كيكون عندنا كيو في اللحظه تي ايكال زيرو شحال غادي يساوي لنا؟ غنعوضو هذا بالزيرو، يعني غادي يساوي لنا ا بلس بي. بي غتلقاه كيساوي صفر في الحل كما شفنا في بحال بحال. دونك كيو غتساوي لنا ا، ولكن تي في اللحظه صفر، تي في اللحظه صفر شحال كيكون كيو؟ شحال كيساوي؟ كيو كيساوي لنا سي او. صافي. كيو كيساوي لنا سي او. علاش؟ شو معايا هادي باش تفهموها، محيوهاش. شو معايا في اللحظه تي ايكال زيرو سي بي، ياك كيكون عندنا كيو شحال كيساوي كيو نورمالمون؟ كيساوي سي في او سي. كنعرفو في اللحظه تي ايكال زيرو، في اللحظه تي ايكال زيرو كيكون عندنا او سي كيساوي لنا او. قلناها في اللحظه تي ايكال زيرو كيكون عندنا او سي كيساوي لنا او، يعني في اللحظه تي ايكال زيرو هاد او سي شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا او. هادشي علاش غنلقاو هنا سي او، يعني غادي نلقاو ا كيساوي لنا سي او في الحل. صافي. نخدموها سي سامبلومون ساهله بزاف. نفس الحاجه بالنسبه لا سوليسيون كما كتشوفوا صفر فاصلة 37 سي او. سي او هاد سي او هو كيو ماكس، كيو ماكس. ها هي كيو ماكس هنا. وكيفاش نحددو طو؟ سي سامبلومون. الوغ الحاله الثالثه كما كنشوفوا ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو اي. الوغ سي دو كا دو ديشارجي. الوغ نمحيو هادو. في لو كا دي ديشارجي الوغ كما كنشوفوا عندنا او سي ايكال ار، او سي بلس او ار ايكال زيرو. سي بيان. حنا بغينا نلقاو واحد غولاسيون لينيير ما بين اي و دي دو اي. سي بيان. الوغ باش نلقاو اي راه ساهله كما كنشوفوا لا لوا دو اوم عندنا ار في اي، حنا لقينا اي. دونك هنايا شو معايا
ديما في هاد جوج ايكواسيون هادو الايكواسيون ديفيرونس او فونكسيون دي او فونكسيون دو او ار كنديرو الاشتقاق ديال هذا. ديما كنديرو الاشتقاق ديال هذا اول حاجه، اول ميثود باش تخرج لنا. راه الا ما درتش الاشتقاق امبوسيبل تخرج. غنديرو الاشتقاق ديال هذا ديال دو او سي على دي دو بي بلوس دي دو او ار على دي دو تي إيكال زيرو. صافي. شو معنى الاشتقاق ديال هذا زائد الاشتقاق ديال صفر راه صفر. صافي كيعطينا هذا. سي راه بالنسبه لا شارج دي شارج كتكون نفس الايكواسيون ما كتبدلش. الوغ قلنا اول حاجه كنديروا الاشتقاق، يعني ان المعادله مازال صحيحه عندنا صحيحه. دونك هنايا كنقلبوا واحد الغولاسيون لينيير ما بين اي و دي دو اي. اول حاجه كنشوفوا كما كنشوفوا ان كاين عندنا ان اف كتساوي لنا اي في اي. نكتبوها هنايا. قلنا او اف كتساوي لنا اف عفوا اف لا لوا دو ياك. الوغ اي كيو كيساوي لنا سي في اي سي. صافي هنا الاولى سالينا معاها. دونك نعوضوها هنا تعطينا دي دو اي. سي بيان. دابا نشوفو حنا كيفاش غنلقاو واحد الاشتقاق هذا دي دو اي سي على دي دو تي بدلاله اي. عندنا كيو كيساوي لنا سي في سي. دونك سي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كيو على سي. يعني ولا مكاينش. سي بيان. اشنو غنديرو؟ غنحسبو الاشتقاق. حنا راه بغينا او سي ونديرو لها الاشتقاق ونشوف واش تخرج لنا. يعني ان دي دو او سي على دي دو تي كتساوي لنا الاشتقاق ديال هادشي كامل كتساوي لنا دي على واحد على سي على دي دو تي. صافي. واحد على سي سي ان كونستونت كيخرج من الاشتقاق. سي كيخرج من الاشتقاق. يعني واحد على سي هو دي دو كي على دي دو تي. نعم. دي دو كي على دي دو تي اي شحال كتساوي؟ اي كتساوي لنا دي دو كي على دي دو تي. سي بيان. يعني بلاصه هادي غنعوضوها فيه. يعني كتساوي لنا واحد على سي اي. سي بيان. حنا لقيناه. صافي. غادي نجيو نروبلاسيوها. دي دو او سي شحال كتساوي لنا؟ واحد على سي اي. يعني دي دو او سي كتساوي لنا واحد هكا واحد على سي في اي زائد دي دو او ار. يعني كتساوي لنا دي دو تي على دي دو تي. هنايا ها او ار كنعوضوها بلا لوا دو اومليت. هنايا كتساوي لنا ار اي كتساوي لنا زيرو. سي بيان. ار سي ان كونستونت كيخرج. يعني نقدروا نخرجوا. سي بيان. نقدروا نخرجوها. حنا خرجنا. دونك شنو غنديرو؟ نقسمو كلشي على ار. غنقسمو كلشي على ار. غتعطينا واحد على ار سي اي بلوس دي دو اي على دي دو تي ايكال زيرو. سي بيان. الوغ حنا لقينا الايكواسيون ديالنا بكل سهوله. ساهل. غير المهم باش كيتلفوا الطلبه في هذا الاول هذا ما كيديرش الاشتقاق. كينسى انه خاصو يدير الاشتقاق. لا، في هذه الايكواسيون الاولى لا شارج و دي شارج بجوج كدير الاشتقاق عاد كتقلب على الايكواسيون لينيير اللي بغيتي. احنا لقينا اي. سي بيان. الحل بكل سهوله. الحل كما كنشوفوا حواش عندنا او سي. شحال عندنا او سي كيساوي في الحل؟ الوغ او سي باش نزربو شويه. الوغ عندنا او سي في الحل ديالو شحال كيساوي؟ كيساوي او اكسبونسيال موان تي. سي بيان. الوغ حنا بغينا اي كنعرفوها. قلنا ا اي شحال كتساوي لنا؟ اي كتساوي لنا سي في دي دو او سي على دي دو تي. عندنا او سي غنحسبوا لها الاشتقاق ونضربوها في سي وتعطينا اي. هادي نديرو امبليك هنا امبليك. دونك اش غتعطينا؟ دي دو او سي على دي دو تي شحال تساوي لنا؟ هو الاشتقاق ديال هذا او كونستونت كتبقى. الاشتقاق ديال هذا الاشتقاق ديال ناقص تي على طو شحال هو؟ الاشتقاق ديالو شحال كيساوي؟ ناقص واحد على طو. دونك بلا ما نقراو الاشتقاق راه راكم قاريين ما كنتعطلوا ناقص. يعني تعطينا ناقص واحد على طو اكسبونسيال ناقص تي على طو. اشنو درنا هنا؟ درنا الاشتقاق. درنا الاشتقاق ديال هذا او كونستونت والاشتقاق ديال اكسبونسيال اف يساوي لنا اف بريم في اكسبونسيال اف. سي سامبلومون. الوغ اشنو غنديرو؟ غنضربو في سي. يعني غنديرو دي او سي على دي دو تي غنضربوها فاش؟ نضربوها في سي. سي بيان. شحال تعطينا؟ طو شحال كتساوي؟ طو كتساوي لنا ار سي. غنضربوها في سي فوا ناقص او على ار سي. يعني سي تمشي مع سي اكسبونسيال موان تي دو طو. سي بيان. يعني شحال هادي شكون هي؟ هادي هي اي.
اي كيساوي لنا ناقص او على ار اكسبونسيال موان تي طو. حنا لقينا السوليسيون ديالنا، الحل ديالنا كما كنشوفوا ناقص او على ار فهذا. دونك هنا اي ماكس هنايا، شوف هنا اي ماكس لا اي زيرو في هذاك في ديشارج، يعني ان اي ماكس هنا شحال تعطينا ناقص او على ار صافي. يعني غادي نجيو هنايا، غنجيو هنايا في الميديان اللي عندنا هنايا غتكون عندنا القيمة هذه اللي عندنا هنايا هي كتكون هنايا هي ناقص او على ار ناصر. الو اش كيوقع هكا سمح كيمشي للزيرو. الو علاش كيمشي للزيرو؟ يعني في تي اللحظة تي ايكال زيرو غتعطيونا الى عوضنا تي بالزيرو عطينا اكسبونسيال صفر تعطينا واحد، يعني تعطينا هاد القيمة هي في اللحظة زيرو تعطينا هاد القيمة، وفي اللحظة بلس لانفيني الى عوضنا تي بلس لانفيني نعطيك هادي صفر وهادي صفر في اكسبونسيال موان لانفيني هي صفر. صفر في او على ار تعطينا صفر، يعني هاد او تساوي لنا صفر، يعني كتمشي لنا للزيرو. سي بيان صافي. الوغ نمحيو هادشي. طو سي سامبلومون طو كنديرو اما الممات اما كما العاده كنديرو قضيه ديال 0.37 هنا ناقص 0.37 على ا صافي. هنا ناقص 0.37 على ا سي بيان. الوغ نمحيو ونشوفو الحاله الاخرى، نزربو شويه لان طولنا شويه الفيديو. الوغ الحاله الاخرى وهي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون او ار دو كا دو ديشارجي. سي سامبلومون هادي بسيطه ساهله بزاف. عندنا هادي نديرو ليها كما العاده الاشتقاق هو اول حاجه غتعطينا دي دو او سي على دي دو تي بلس دي دو او ار على دي دو تي ايكال زيرو. الوغ عندنا دي دو او ار على دي دو تي، خاصنا هنايا نقلبو على ار. وشكون هي العلاقه ما بين اس سي و ار؟ سي سامبلومون عندنا ان ا شحال كتساوي لنا لا لغه اش كنقول لا لغه دو ام كتقول لنا ان او ار كتساوي لنا ار في سي بيان. الوغ ار في دونك شحال كتساوي لنا ار شحال هو اي شحال هي اي كتساوي لنا سي في دي دو او سي على دي دو تي. سي بيان ها هي او سي لقيناها. دونك هنايا دي دو او سي على دي دو تي شحال كتساوي؟ هادي نهبطوها هنايا كتساوي لنا واحد على ار سي او ار صافي. هاد ار سي هادي هبطناها هنايا صافي باش بقى لنا دي دو او سي على دي دو تي. حنا لقينا هذاك، يعني ان هاد المعادله غنبلاصيو هاد دي دو او سي بهاد القيمه غتعطينا واحد على ار سي او ار بلس دي دو او ار على دي دو تي ايكال سامبلومون. الحل سي سامبلومون كنعرفو ان في لا لوا دو اديفيتي فونكسيون اش كتعطينا؟ كيعطينا نمحيو هادشي شنو كتقول لنا سوليسيون. الوغ شنو عندنا لا لوا دو اديفيتي فونكسيون اش كتساوي لنا او سي بلس او ار كيساوي لنا زيرو. سي بيان ياك. دونك هنايا شنو عندنا ان سوليسيون ديال او سي كيساوي لنا الحل اللي لقينا في او سي شحال لقينا كيساوي، ولا كنجبدها نورمالمون كتقول ان او ار ايكال ا اكسبونسيال موان الفا دو تي بلس بي وتبقى تخدم صافي. عاد خدموا هاد البارتي هادي، ولا كتستنتجها الا قالك اول حاجه حسب لي ايكواسيون ديفيرونسيال عاد بقى لي هادي كتخدموا هاد لي ميثود هادي. عندنا اس شحال لقينا فيها اكسبونسيال موان تي دو طو صافي. الوغ هنايا بغينا حنايا او ار. ها شوف هاد الغولاسيون هادي اش كتقول لنا ان او سي الا جبنا هاد او ار هنا كيساوي لنا ناقص او ار. دونك سوليسيون هذا اش كيساوي لنا او ار شحال كيساوي لنا نزيدو الناقص هنا اللي عندنا موان هنا موان كيساوي لنا موان او اكسبونسيال موان دو تي على طو صافي. هنايا يعني ان او ار شحال كتساوي لنا ناقص او سي. ناقص او سي ها او سي كنزيدو لها الناقص. دونك هو هذا السوليسيون بكل سهوله. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. بالنسبه للجرافيك ماشي سامبلومون كنديرو هكا. الوغ شنو عندنا هنا ناقص او كنديرو هنا ناقص او. علاش كنديرو ناقص او هنايا ديما؟ لان الا درنا في اللحظه تي ايكال زيرو، الا درنا في اللحظه تي ايكال زيرو هنا زيرو، في اللحظه تي ايكال زيرو هنايا الا عوضنا هاد تي بالزيرو غتعطينا او ار شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او اكسبونسيال هاد تي الا عوضناها بالزيرو شحال هي زيرو صافي. زيرو على طول زيرو.
اكسبونسيون زيرو كيساوي لنا واحد. دونك هادي واحد كتعطي لنا او، هنا ناقص او، هنا في الحد ناقص او. دونك هنايا تعطينا ناقص او. دونك هنايا كارسمون هنايا، وهنايا في بلوس لانفيني تعطيك هادي صفر، وتبقى هنايا في بلوس لانفيني تعطيك ماشية للزيرو، ماشية للزيرو. سي بيان. الوغ وسطول كيما العادة، هنايا هادي طول في دلالات، كندير هنا 0.37 في هنايا ناقص، ياك ناقص 0.37. الوغ نتمنىكم واحد موفق في الدراسة ديالكم.